عند الحديث عن اليابان غالباً ما يركز الناس على الجوانب الظاهرة التي اشتهرت بها، مثل نظافة الشوارع ودقة مواعيد القطارات وآداب التعامل وجودة الخدمات. لكن خلف هذه التفاصيل الظاهرة توجد جوانب أخرى من اليابان والتي لا تظهر بشكل مباشر، من بينها مجموعة من القواعد الاجتماعية غير المعلنة التي لا تدرس بشكل رسمي، وإنما يكتسبها الناس تدريجياً مع مرور الوقت من خلال التجارب والحياة اليومية. ففي اليابان لا يعتمد التواصل على الكلمات فقط، ففي كثير من الأحيان تحمل الإشارات والصمت معاني لا تعبر عنها الكلمات بشكل مباشر. واليوم سنستكشف بعض القواعد الاجتماعية الخفية في اليابان، ونتعرف على القيم الثقافية والأسباب التي ساهمت في تشكلها. من ضمن الأمور التي يلاحظها العديد من الأجانب في اليابان أن المواجهة المباشرة ليست دائما الأسلوب المفضل في التواصل، ففي العديد من الثقافات يرتبط الصدق بالتعبير الواضح والصريح عن الأفكار والآراء، وعند حدوث مشكلة يتم حلها غالبا من خلال نقاش مباشر ومفتوح. لكن المجتمع الياباني غالبا ما يتبع أسلوبا مختلفا في التواصل والتعبير، فالهدف ليس دائما إثبات من هو على حق، بل الحفاظ على الانسجام بين الناس. ترتبط هذه الفكرة بالمفهوم الياباني الذي يشير إلى معنى الانسجام. لطالما ركز المجتمع الياباني على قيمة التعاون والحفاظ على علاقات إيجابية ومتوازنة بين الناس، ولهذا السبب قد ينظر إلى الانتقاد المباشر أو الدخول في مواجهة على أنه أمر لا يؤثر فقط على العلاقة بين الأشخاص، بل أيضا على الانسجام والتوازن بين أفراد المجتمع. هذا لا يعني أن اليابانيين لا يختلفون فيما بينهم، فمن الطبيعي أن تختلف الآراء ووجهات النظر بين الأشخاص، لكن غالباً ما يتم التعبير عن هذه الاختلافات بأسلوب يراعي مشاعر الآخرين. فبدلاً من قول فكرتك خاطئة، قد تستخدم عبارات غير مباشرة مثل ربما توجد طريقة أخرى، أو قد يكون هذا صعباً قليلاً. فبالنسبة لمن يتعامل مع أسلوب التواصل الياباني للمرة الأولى، قد تبدو هذه العبارات غير واضحة أو غير معتادة، لكن في السياق الياباني قد تحمل معاني ورسائل أعمق مما تبدو عليه. ولذلك فإن فهم المعاني الخفية خلف الكلمات والإشارات يمثل جزءاً أساسياً من فهم الثقافة اليابانية. إحدى أهم المهارات الاجتماعية الخفية في اليابان تعرف باسم كوكي أويومو، تترجم حرفياً إلى قراءة الأجواء، وهي القدرة على قراءة الموقف وفهم الأجواء المحيطة دون الحاجة إلى التعبير عنها بشكل مباشر. لكن هذا المفهوم يحمل معنى أعمق، فهو يشير إلى القدرة على فهم ما يحدث حول الشخص من خلال السياق والإشارات المختلفة دون الحاجة إلى توضيح كل التفاصيل. فعلى سبيل المثال، بعد طرح فكرة معينة في اجتماع قد لا يظهر أي اعتراض مباشر، لكن الصمت ولغة الجسد وردود الأفعال قد تكون كافية لفهم وجود بعض المخاوف أو التساؤلات حول الفكرة. فإن القدرة على ملاحظة هذه الإشارات وفهمها تعد جزءاً من الوعي الاجتماعي، وهي مهارة يتم تطويرها منذ الطفولة. ولهذا يركز النظام التعليمي الياباني بشكل كبير على العمل الجماعي والتعاون وفهم مشاعر الآخرين، حيث يتعلم الطلاب أن الانتماء إلى المجتمع المحيط لا يعني المشاركة فقط، بل يعني أيضاً الانتباه لمن حولهم ومراعاة احتياجاتهم. ويعد هذا أحد العوامل التي تساعد المجتمع الياباني على الحفاظ على الانسجام والتنظيم، حتى في المدن الكبرى التي تضم ملايين السكان، حيث يحرص الأفراد باستمرار على تعديل سلوكهم وفقاً للسياق المحيط بهم. بالنسبة للأجانب الذين يعيشون في اليابان، قد يبدو هذا الأمر صعباً أحياناً، لأن بعض المعاني والمشاعر لا يتم التعبير عنها دائماً بشكل واضح، ويصبح تعلم ملاحظة هذه الإشارات الخفية جزءاً مهماً من عملية التأقلم مع المجتمع الياباني. في كثير من المجتمعات قد ينظر إلى الصمت أثناء الحديث على أنه أمر محرج، لذلك يحاول الناس غالباً كسره بالكلام. أما في اليابان فقد يحمل الصمت دلالة مختلفة تماماً، فهو لا يعني بالضرورة غياب التواصل، بل قد يكون وسيلة لإظهار الاحترام، كما أنه يمنح الأفراد لحظة للتفكير قبل الحديث، ويساعد على تجنب العبارات غير الضرورية التي قد تؤثر سلباً على مشاعر الآخرين. ففي الثقافة اليابانية تنظر إلى الكلمات على أنها تحمل وزناً كبيراً، لذلك
قد يؤدي التحدث دون تفكير كاف أو التعبير بدافع العاطفة إلى سوء فهم أو مواقف كان من الممكن تجنبها، ولهذا قد يعد الصمت لبضع لحظات قبل التحدث علامة على النضج واحترام الطرف الآخر. ويمكن ملاحظة هذا السلوك بشكل واضح أيضا أثناء الاجتماعات في اليابان، حيث إن الصمت لبضع لحظات بعد طرح السؤال لا يعني دائما عدم وجود إجابة، بل قد يكون الوقت الذي يحتاجه الشخص للتفكير واختيار الرد الأنسب. بالنسبة للأجانب، فإن إدراك قيمة الصمت وتجنب كسره بشكل فوري قد يساعد على بناء تواصل أكثر طبيعية وتوازنا مع اليابانيين. من السلوكيات المميزة في المجتمع الياباني كثرة استخدام عبارات الاعتذار، فقد تسمع كلمة سوميماسين والتي تعني أعتذر أو آسف، حتى في مواقف قد لا يبدو فيها خطأ واضح من منظور بعض الثقافات الأخرى. فعلى سبيل المثال، قد يبدأ شخص حديثه بعبارة اعتذار قبل طرح سؤال، أو يعتذر عند طلب المساعدة من الآخرين، وهذا لا يعني بالضرورة أنه ارتكب خطأ. فالاعتذار في اليابان لا يستخدم دائما للإقرار بالخطأ، بل يكون في كثير من الأحيان وسيلة للتعبير عن الاحترام ومراعاة مشاعر الآخرين. فقد يحمل الاعتذار عدة دلالات مثل أنا أتفهم موقفك، وأدرك أن هذا قد سبب لك بعض الإزعاج، أو أحترم وقتك وجهدك. ولهذا السبب يرتبط الاعتذار في اليابان غالبا بالاحترام والتهذيب، وليس بالضرورة بالاعتراف بالخطأ أو تحمل اللوم. ومع ذلك فإن هذا الأسلوب كأي قيمة ثقافية أخرى لا يخلو من بعض التحديات، فهناك من يرى أن كثرة الاعتذار قد تسبب ضغطا على الأفراد للشعور بالمسؤولية في كل موقف. قد يظن البعض أن اللباقة في اليابان تعني فقط التحلي باللطف، لكن وراء هذا التصرف مفهوما أعمق يرتبط بمراعاة الآخرين والحفاظ على الانسجام في المجتمع. ففي اليابان اللباقة لا تعني مجرد حسن التصرف، بل تعد وسيلة لإظهار الاحترام وجعل التواصل بين الناس أكثر انسجاما، وهي قيمة تنعكس بشكل واضح في تفاصيل الحياة اليومية. كما تظهر هذه الفكرة في اللغة اليابانية نفسها، حيث تحتوي على مستويات مختلفة من أسلوب الحديث المهذب والتعبير عن الاحترام، وهي ما تعرف باسم كيغو. فتختلف طريقة التعبير في اللغة اليابانية بحسب العلاقة بين الأشخاص، فالعمر والمكانة الاجتماعية وطبيعة العلاقة بين الطرفين كلها عوامل تؤثر على أسلوب التواصل. وفي الثقافة اليابانية لا ترتبط اللباقة فقط بطريقة معاملة الآخرين، بل ترتبط أيضا بالقدرة على ضبط النفس ومراعاة تأثير تصرفات الشخص على من حوله. في الختام، تعكس هذه القواعد الخفية في المجتمع الياباني قيماً ثقافية مثل الحفاظ على الانسجام واحترام الآخرين والشعور بالمسؤولية تجاه المجتمع. ومع ذلك لا تمثل هذه القواعد جميع أفراد المجتمع الياباني، فقد تختلف تجارب الأفراد ونظرتهم إلى هذه القواعد، كما أن المجتمع الياباني الحديث يواصل التغير مع مرور الوقت. لكن إدراك هذه القيم يساعد على فهم بعض الجوانب الثقافية في اليابان والتعرف على طريقة تواصل وتعامل الناس مع بعضهم في الحياة اليومية. إذا أعجبكم موضوع اليوم لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في قناتنا، كما نسعد بمشاركتكم آراءكم وأفكاركم في التعليقات. شكرا لمتابعتكم، ونلتقي معكم في المرة القادمة بمشيئة الله.